اليوم حبيت اعمل صبحيتي انا وياكم الزيتونة بي. نهاركم سعيد وايامكم كلها سعيدة. حب اقلكم شغلة، انه اليوم نحن اذا عبالنا يومنا كله يكون حلو بدنا نبلشه حلو. اوقات كتير منفيق منقول يي نهارنا من اوله مش حلو، فبيكون عن جد كل نهارنا مش حلو. مشان هيك كل شي بتقرروه بيصير معكم بالنهار. يعني إذا فقتي الصبح وعليكي دفعات أو إجاكي ضربات معينة، ما تستفولي، ما بتقولي نهاري كله هيك. عن جد انت كل شي بتتوقعيه لحالك بيصير، وكل شي بتتمنيه بيصير، وكل شي بتأكديه بيصير. نحن منجلب الحظ لحالنا. اوعى تكوني غير مبسوطة، اوعى تكونوا غير متفائلين، لأنه تفاءلوا بالخير تجدوه. خليني فرجيكم لكل اللي بيتابعوني من برات لبنان، لبنان قد هو حلو، قد هو رايق، قد هو راقي، قد هو classy. مشان هيك نحن لازم نشتغل انه لبنان يبقى على الخريطة وما يزول، ما يزول، لانه لما لبنان بيروح، لبنان هو نكهة الشرق الاوسط، لبنان هو الملح، والطبخة من دون ملح مش طيبة. فرجيكم. هيدي الزيتونة بي هون، هون منطقة اليخوت. هون بدي اقول لكم شيء، الغني في يجي والفقير كمان في يجي، يعني مسموحة ومتاحة للكل، والقعدة حلوة اللي بتجنن، والناس اللي معها كتير مصاري والله يرزقها طبعا عندها يخوت حاطتهم هون، ما بتحسون انه متعجرفين. يعني الناس العادية بتحس حالها مبسوطة انها تجي تمشي هون. فأنا بتمنى اعملوا كل شي بريحكم، اعملوا كل شي بيبسطكم، وما تحصروا حالكم بمطرح واحد. يعني ظهروا كل مرة ما بتظهري كتير، ظهري، غيري جو، تعرفي على مطارح جديدة، صدقيني بتتغير نفسيتك. يعني أنا اليوم حسيت حالي مني ب mood حلو، دقيت لصاحبتي وجينا لهون، قلت لها حابة أتمشى شوي، قالت لي إيه وهي عم تاكل هونيك. فقلت لازم قلكم، لازم خبركم، لازم وجهكم كيف تكونوا مبسوطين، لأنه أنتم بتتأثروا فيه وبتحبوا أنا كيف بعيش. فقلت بدي خبركم، وقلت إنه أنا بدي قلكم إني بحبكم، وعم يطلعوا فيي ويضحكوا. ما بيأثر. يا ريت شي فرجيكم شو لابسة، لابسة شي كتير كتير حلو. أنا بس أظهر محل شخصيتي بتتأثر بلبسي، فلكون كتير مبسوطة بدي أكون à quatre épingles.